التوضيح بالنسبة لهاد النقاط اللي دخلوا بها الاخوان، بغيت نوضح للاخوان انه راه ما كاينش اقصاء بالنسبة للعالم القروي. كاين واحد الباب تما ديال اقتناء احداث ملاعب قرب اللي هو حطينا فيه 40 مليون، هذا ماشي اقصاء. مع العلم انكم كلكم كمجلس صوتوا على واحد الاتفاقية ديال الملعب ديال مركز الوالدية، صوتوا عليها بالاجماع. اذا هناك كاين التزامات، اذا خاصنا نحطوا في هذا الباب المبلغ. السيد الرئيس، انا كيبان لي هذاك الاعتماد ديال هذا الرصيد ديال الكاهيه والشبوقات وحيطان وداكشي، انه مبلغ جد ضئيل، انه غير كافي. كنطلب من السيد الرئيس انه يرفع من هذاك الرقم، وشكرا السيد الرئيس. شوف السيد الرئيس، كتحل الثلاجة كتقطع الماء، كاين اللي باقي كيقرا على شمعة. السيد باشا شريك دابا السيد باشا كطلع معاهم ما كاينش عالم، ما كاينش تنمية العالم القروي، ما كاينش تنمية نهائية. عدل لينا البرمجة. شوف السيد الرئيس، بغيت عدل لينا البرمجة، اجل عدل لينا البرمجة. الله يرحم والديك، راه عندنا ناس ساكنين كتسول علينا يوميا. اقصاء، هذا اجحاف في حق العالم القروي، اجحاف. لولا ما كناش نختاروا الرئيس كنا شحال هذا غنديروا هكا. ما تقولش اش كاين الصحافة، فهمتي؟ كنا ساكتين ونصوتوا. اليوم نهضروا. الثمن ديال الرخص حنا انا بعدا ما رافضاش كلشي هذا اللي كيعترضوا دابا صوتوا عليه، ولكن كاين واحد المقابل. دابا ساعة الباشا دابا البحر تسد اولا، البحر تشي الحالة ديالو ما فيها حاله، الحجر وداكشي اللي حيد راه حيد، ولكن باقي البحر مسدود. donc الدراري اللي كانوا يخلصوا داك المبلغ وزدنا عليهم كانوا كيستافدوا بزاف من البحر. دابا البحر كيتسد، اللي كيعمر كيتسد، كيطلع حتى يعني بنادم كله ما كيبقاش لا خدام لا والو. دابا حاليا راه ما كاينش، ما كيخدموش الدراري، راه مابقاو كيستافدوا والو. هادشي علاش نقصوا لهم الثمن. كي قلتي راه خصها دار دراسة بناية على شي حاجة، ماشي بلا ما يشد عاوتاني ونحبس، فهمت؟ ولكن خاص تحسينات في البحر، خص الوادي يتفتح، خاص بزاف د الحوايج. هذا هو الدور. الوريضات ما كاينينش بزاف بزاف بزاف، خاصنا نهضروا عليه، ما كنهضروش عليه. غاديين في العشوائية وغنبقاو نهضروا على العشوائية وغنبقاو غاديين في العشوائية، عمرها غتزيد. الناس باغيين يمشيو عشوائية. لا خويا اجندة سياسية. زدت عليك الثمن، ولكن دير ليها التحسينات فين نخدم نديروا دراسة. النقطة اللي قلتي ديال réparation مصلحة ديال هاد النقطة باش لا نساليو التدخلات عافاكم، غير باش نبينوا بان خصها دراسة، لان ملي كتهضري على les parasols كتقول البحر تسد في la petite، ما تسدش في la grande. وحنا ملي كنديروا قرار راه على كل شيء، اذا خصنا دراسة حتى الا بغينا نميزوا ما بين la grande ولا petite وشحال، خص دراسة دار هادشي وتعطى للمجلس وتكون دراسة موضوعية. شكرا السيد باشا. اذا علاش الصبع ما صبعك زي صبعي التنمية ديال الوالدية. احنا كنا عايشين على امل التنفيذ، كنا عايشين على امل التنفيذ، احنا في نهاية الولاية، فهمت سيدي الرئيس؟ والله يرضي عليك، احنا عندنا معاناة حقيقية، والله يرضي عليك، اولى من الله يرضي عليك، والله يرضي عليك. مع السيد الرئيس الكلمة ديالك باش العالم وقلت الكلمة ديالك. حنا محروقين على القانون. السيد الرئيس، سيد الباشا عطاوك 5000 ديال الضوء، حنا ما عندناش 5000 رخصه، عطينا حنا كل دواء 20 رخصه. عندهم مشاكل هنا يفكوها. العالم القروي راه بريء من هذا الشيء اللي كيديروا الناس. ماشي ماشي ديالك، سابق سابق. ولا غير غنخصو لهم فلوس غتضيع. الا كان هاد الابار فيهم الماء ودايرين لهم التجهيز راه مقبولة، الا كان البير ما فيهش الماء ما يمكنش نديروا له التجهيز وهو ما فيهش الماء. انا غير كملاحظه.